دابا غادي ندوز الطريقة الثالثة. إلا عندي اف لي اكس كتكتب على هاد الشكلية جذر ا اكس زائد بي اكس، بحيث ا اكس و بي اكس حدوديتان. إذا في هذه الحالة شنو غادي تكون مجموعة التعريف؟ دي لو اف هي مجموعة الأعداد التي تنتمي إلى ار بحيث ا اكس أكبر من أو يساوي الصفر. علاش؟ لأنه نعلم ما بداخل الجذر خصو يكون موجب. غنعطيكم أمثلة. مثلا عندي اف لي اكس هي الجذر ديال اكس ناقص جوج زائد اكس أس 2 ناقص 5. أنا اللي كيهمني هو داكشي اللي داخل الجذر. إذا دي لا اف شنو غتساوي لينا؟ هي مجموع الأعداد التي تنتمي إلى ار. كناخذ ما بداخل الجذر. شنو اللي عندي هنا وسط الجذر؟ هي هذه، يعني اكس ناقص جوج أكبر من أو يساوي الصفر. هذه عبارة عن متراجحة من الدرجة الأولى غادي نحلوها، يعني اكس أكبر من جوج. إذا شنو هو المجال اللي عندي في هذه الحالة؟ يعني دي لو اف هي من جوج حتى بليس لانفيني. غادي ندير تذكير ديال المجالات. إلا كان عندكم اكس كبر من ا يعني من ا حتى بليس لانفيني. إلا كان اكس أصغر من أو يساوي ا يعني من موال لانفيني حتى ا. غنزيدكم مثال آخر. إلا عندي مثلا اكس أس 2 ناقص 4 زائد اكس، جذر ديال اكس أس 2 ناقص 4 زائد اكس. دونك في هذه الحالة مجموعة التعريف هي مجموعة الأعداد التي تنتمي إلى ار بحيث اكس أس 2 ناقص 4 أكبر من أو يساوي الصفر. هذه عبارة عن متراجحة من الدرجة الثانية. إذا غادي نحل أول حاجة المعادلة هي الأولى، عاد نحل المتراجحة. هذه المعادلة سبقنا شفنا الحل ديالها في الأمثلة اللي قبل. يعني الحلين شنو هما؟ يعني اكس كتساوي جوج أو اكس كتساوي ناقص جوج. باش نحل المتراجحة من الدرجة الثانية خاصني لابد من جدول الإشارة. موال لانفيني بلس لانفيني. الحلين عندي ناقص جوج وجوج. إذا هنا كندير عكس إشارة أ عندي موجب يعني العكس الإشارة ديالو سالب، وهنا إشارة أ. أنا شنو بغيت؟ بغيت متراجحة تكون موجبة، يعني إكس أس 2 ناقص 4 إمتى عندي موجبة؟ كاينة في هاد من موال لانفيني حتى ناقص جوج ومن جوج حتى بلس لانفيني. إذا دي لو اف هي من موال لانفيني حتى ناقص جوج اتحاد من جوج حتى بلس لانفيني. نزيدكم آخر مثال ونمشيو نكملو الطرق ديالنا. مثلا اف لي اكس جوج ناقص اكس زائد 5. مثلا لا بغيت نحدد مجموعة التعريف ديال هاد الدالة، هي مجموعة الأعداد التي تنتمي إلى ار بحيث 2 ناقص اكس أكبر من أو يساوي الصفر. هذه عبارة عن متراجحة من الدرجة الأولى، يعني 2 ناقص اكس أكبر من الصفر، يعني ناقص اكس أكبر من ناقص 2. فاش كيكون عندي اكس مضروب في عدد سالب، إلا بغيت نحيد ديك الناقص كيتقلب لي هنا الترتيب، يعني اكس غادي تولي أصغر من 2. إذا دي لا اف في هذه الحالة هي من موال لانفيني حتى 2. دابا غادي ندوزو الطريقة الرابعة، يعني الطريقة 4. دونك بالنسبة للطريقة 4 يعني فاش كيكون عندي الدالة كتكتب على هاد الشكلية اف لي اكس كتساوي لنا مثلا ا اكس على الجذر. هنا تقريبا بحال الطريقة الثالثة، غير هنايا كندير أو يساوي. بالنسبة لهنا فاش كيكون عندي الجذر في المقام كندير قطعا. دونك نعطيكم الطريقة، هي مجموع الأعداد التي تنتمي إلى ار بحيث كناخد داكشي اللي وصل الجذر اللي في المقام كيكون أكبر قطعا من الصفر. أمثلة بحال مثلا اف لي اكس هي 5 اكس زائد 7 على جذر ديال اكس ناقص جوج أيضا، ولا ندير اكس ناقص 3. دونك دي لو اف في هذه الحالة كنتبع غير القواعد ديالي، يعني دوك الطرق اللي عطيتكم حاولوا تتبعوهم، اللي هي مجموعة الأعداد التي تنتمي إلى ار. غناخذ ما بداخل الجذر اكس ناقص 3 أكبر قطعا من الصفر. هذه عبارة عن معادلة من الدرجة الأولى، يعني اكس أكبر قطعا من 3. إذا شنو غادي يكون عندي في هذه الحالة؟ المجال غيكون من 3 مفتوح تالين حتى
زائد ما لا نهاية. إذا هذه راه تقريبا كتشابه هذه، غير هنا كندير أو تساوي، فاش كيكون عندي هنا كندير قطعا، يعني فاش كيكون عندي الجذر في المقام ما يقدرش يساوي لنا الصفر، يعني كندير قطعا. غادي نزيد لكم مثال آخر. مثلا عندي اف لي إكس هي 5 أو 7 إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد 1 على الجذر ديال إكس أس 2 زائد 4. إذا في هذه الحالة شنو عندي؟ عندي الجذر في المقام، دونك كنطبق الطريقة ديالي. إذا دي دو اف هي مجموع الأعداد التي تنتمي إلى ا بحيث إكس أس 2 زائد 4 أكبر قطعا من الصفر. إكس أس 2 زائد 4 عبارة عن معادلة من الدرجة الثانية، دونك خاصني نحل المعادلة عن نحل متراجعها، يعني إكس أس 2 زائد 4 تساوي صفر، يعني أن إكس أس 2 كتساوي ناقص 4. إذا هذه المعادلة ما يقدرش يكون عندها حل، علاش؟ لأن إكس أس 2 موجب وناقص 4 سالب، ما يمكنش موجب يساوي لي سالب، إذا المعادلة ليس لها حل. غادي ندير جدول الإشارة ديالي. جدول الإشارة شنو غادي يكون عندي؟ من موال لانفيني حتى لبلوس لانفيني، هنا كندير إكس أس 2 زائد 4. فاش كيكون عندي المعادلة ما عندهاش حل، دونك هنا شنو كيكون عندي؟ الجدول كامل كندير فيه إشارة أ، دونك هنا غادي يكون عندي موجبة. إذا دي دو اف غادي تكون من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني. ومازال غادي نشوف معاكم تمارين في هذه الفقرة هذه، لأنه كنركز عليها بزاف دائما، لأنها من أهم الفقرات في الدرس نظرا للامتدادات ديالها في السنة الأولى بكالوريا وفي السنة الثانية بكالوريا. دابا غادي ندوز معاكم الطريقة الخامسة. دونك الطريقة الخامسة، إلا عندي الدالة اللي كيتكتبوا عليها هاد الشكلية اف لي إكس كتساوي جذر ديال أ إكس زائد جذر بي إكس. والدرس السابق اللي درتو بالنسبة للجذع المشترك خيار فرنسية شرحت فيها الطرق، دابا بالنسبة للجذع المشترك عربي. إذا مثلا غادي ندير لنا الطريقة شنو هي مجموع الأعداد التي تنتمي إلى R. دابا إذا كان عندي جذر زائد جذر كناخذ ما بداخل الجذر الأول خصو يكون موجب، وما بداخل الجذر الثاني أيضا موجب، يعني AX أكبر من أو يساوي صفر. و شنو كتعني؟ هي التقاطع. سبق لكم شفتوا التقاطع في الدرس دروس ديال الدورة الأولى، وهنا أيضا غادي ناخذ بي دو إكس أكبر من أو يساوي صفر، يعني الدرس ديال أول الفقرة ديال التقاطع واتحاد المجالين شفتوها في الدرس ديال الترتيب في المجموعة R. مثال دابا ديال الطريقة هي ناخذ مثال في هذه، بحال مثلا عندي اف لي إكس كتساوي لنا جذر إكس زائد جوج، هنا مثلا إكس ناقص 4. إلا طبقت القاعدة ديالي، دونك هاد مجموعة التعريف حاولوا تتبعوا غير هاد القواعد هادو. هي مجموعة الأعداد التي تنتمي إلى R بحيث إكس زائد جوج أكبر من أو يساوي صفر، و إكس ناقص 4 أكبر من أو يساوي صفر. غادي نخدم على المتراجحة الأولى، إكس زائد جوج أكبر من أو يساوي صفر. شنو كتعني؟ يعني إكس أكبر من، دونك شنو المجال اللي عندي في هذه الحالة؟ يعني من ناقص جوج حتى لين حتى بلوس لانفيني. نمشي للثانية إكس ناقص 4. شنو يعني هنايا؟ شنو عندي؟ إكس أكبر من 4. إذا المجال اللي عندي في هذه الحالة هو من 4 حتى شنو هو الحرف اللي كاين بيناتهم؟ و، يعني عندي تقاطع مجالين كنمثلهم على مستقيم مدرج. دونك هنايا كيكون عندكم صفر. المجال الأول شنو عندنا؟ عندنا من ناقص 2 حتى لين حتى بلوس لانفيني فما فوق. المجال الثاني شنو عندنا؟ من 4 حتى بلوس لانفيني. إذا 4 غادي تكون هنايا في الجهة ديال الموجبة. وكنشوف فين كيشاركوا ليا اللونين الأسود والأزرق، كيشاركوا ليا في هاد لابارتي هادي، يعني من 4 فما فوق. إذا في هاد الحالة دي دو اف شنو غادي تكون؟ هي من 4 حتى زائد ما لا نهاية. دابا غادي نمشي معاكم الطريقة السادسة. دونك الطريقة السادسة نشوفو الدوال اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هي الطريقة السادسة. إلا عندي اف لي إكس كتساوي، دابا إلا عندي الجذر في البسط يعني جذر أ إكس على بي إكس،
دونك لا شنو كندير؟ قاعدة دي دو اف هي مجموع الأعداد التي تنتمي إلى ار. دونك نفس الشيء ما بداخل الجذر خصو يكون موجب، والمقام خصو يكون كيخالف ليا صفر. نعطيكم مثال، مثلا عندي اف لي اكس هي الجذر ديال اكس زائد 7، وهنا عندكم مثلا اكس أس 2 زائد 5. دونك هنا غادي نخدم بالقاعدة ديالي هي مجموع الأعداد التي تنتمي إلى ار، ما بداخل الجذر خصو يكون موجب، يعني إكس زائد 7 أكبر من أو يساوي صفر، والمقام إكس أس 2 زائد 5 تخالف صفر. كنخدم على الأولى بوحدها والثانية بوحدها. إكس زائد 7 أكبر من أو يساوي صفر، يعني إكس أكبر من ناقص 7. إذا شنو هو المجال اللي عندي؟ هو من ناقص 7 حتى بلس لانفيني. بالنسبة للمجال الثاني إكس أس 2 زائد 5، هذه تخالف صفر، يعني خصني نحل المعادلة ديالي هي الأولى إكس أس 2 تساوي ناقص 5. إذا هذه المعادلة ليس لها حل، وشفنا فاش ما كيكونش عندها حل كتكون مجموعة التعريف هي ار، يعني في هذه الحالة هي المجموعة ار. دابا بغيت ندير التقاطع ديال هذا مع المجموعة ار نفس الشيء، ودائما التقاطع ديال شي حاجة مع ار راه كيبقى لكم داك المجال. إذا بغيت نمثلها لأن ار هي شحال؟ هي من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني، وبالنسبة لهذه من ناقص 7 حتى بلس لانفيني. التقاطع ديال شي مجال مع ار، دونك اي التقاطع ديالو مع ار بحيث اي مجال ضمن ار، دونك في هذه الحالة كتعطيكم هي اي، يعني التقاطع ديال هذا المجال مع ار. إذا دي دو اف التقاطع ديال أي مجال كينتمي لار مع ار راه كيعطيكم هو داك المجال، يعني التقاطع ديال واحد المجال ضمن ار مع ار نفسها راه كيعطينا هو داك المجال. يعني إلا بغيت التقاطع ديال هذا مع هذا راه غادي يعطينا المجال نفسه، يعني هو من ناقص 7 حتى بلس لانفيني. إذا هذا يعني طرقت التمرين ونديرو التصحيح ديالو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا اكثر، واللي ما فهم شي حاجه يعني من بعد تحاولوا تسولوا في لي كومونتير باش تستافدوا اكثر.